التقييم الآن راح يقيم الشيف عن الطعم وعن النظافة وعن الحضور، وأيضا راح يكون معنا متسابقين ما بيقيمون معنا برضو وش أفضل طبخة، وأيضا أنتم شاركونا في التاج وش تشوفون الشكل الأجمل أي طبخة. طيب وش رأيكم نقيم هنا ولا ننتقل لمكان ثاني؟ اللي تبيه. انا اشوف المكان مناسب جدا. طيب بس بعده انتم مشان نعرف نقيم. طيب وش رايكم نروح الجلسه هذيك او الجلسه هذه؟ يلا اللي تبيه. وين بدك هاي؟ لان هنا انا ودي انها توضح حتى المشاهدين. ابشر. لا من انتبه على صحني يا ابو. هذا صحني يا جماعه. طيب هذه معقتك ترى. نقدر نروح للجلسه هذيك اللي قدامنا؟ وين؟ ولا هذه منطقه محظوره؟ أنا وحده. لا هذيك اللي قدامنا اللي لا بالعكس هذيك هنيك. يلا بس خليهم يدون معنا هذا القش. ولا هنا؟ ايش رايكم؟ اللي تبيه بالله اختار كذا. انزل انا بالمي هلا. يلا تعالوا هنا. عاد في شخص قد طاح في المسبح بعد المسبح بعد طيب يا شيفنا يا رب. تكفى. انا ما راح النظره المبدئيه. انا مبدئيا النظره متشابهه لكن نتشارك. هي هلا والله متشابهه. ايه هلا شوف. بسم الله الاثنين، بسم الله الرحمن الرحيم. ابدعوا بصراحه. تقطيع الدجاج، شوف الدجاج ما احلى. وقت بتقطعوه هيك ببان جوسي وبياخذ من نكهه المكرونه والبشاميل. هذا طبقه كامل. ما بياكل انا ضايق. معي ملعقه هنا. وينها؟ بس ما بياكل بيشوف كيف حلو ولا لا. انا اشوف كله ركان. تفضل ابو. لا انا التقييم الحين عند الشيف. قيم تكفى يا ابو ملهي. لا بيهمني تشوفها. ترى انا لو علي انا معروف من فيديو. هلا كنت انت عم تحكي للشاشه، عم بحكي مع الشباب. يا الله لقيتوها صعبه. رد علي فهد عمل لي انه انا هلا فيني اساويها مره ثانيه. مو فهد اللي محمد يا اخي هذا ظلم ذا عينك. والله انا قايل وعطيته المقادير. حاره يا شيف. ها سخنه قوي. سخنه. انا شنو قلبت كشامي مصري. شكيتك الله. اي والله. بالله عليكم انتم اعطوني رايكم فيها. حقتي حلوه. دوق تبعه وانت دوق تبعه. لو ارجيكم شو الفرق معاكم هذا. بنرجع بنحكي جمهور. حقتي احلى. حقتي احلى. حدا بيقول عن زيت وعكير اكيد رح تقول تبعك احلى. شوف انا بقول لك انا ذقت حقت اللي على اليمين. حقت مين؟ حقتي انا هذه. حقت محمد. ايه زين. معليش طيب. والله حقتك احلى. والله حدا بيقول عن زيت وعكر. في فرق في فرق شاسع. تعالوا اورجيك انت شو الخساره اللي مين اللي خسر، شو السبب اللي خسارته، ونبهنا عليها باول شيء. تعال لك. ها بالنسبه لي كلها جميله. تعال بس وخروا عن طبخاتكم. انا حقي نظيف. شوفه ها شوفه شوف مكاني. ايه وانا محمد. شوف هاي شوف مكاني شوف مكانه. انا مودي اغراضي للثلاجه. اصبر شو اسمه. ايه؟ والله ان شاء الله اغراضي موديها وننظف المكان. والله انا ما بيهمني. طيب نعطيه دقيقتين ولا خلاص؟ لا في تصوير. لا خلصت. اصبر لحظه. ما دام انه قيمنا خلاص انتهى الكلام. الى الان انت في شباب بعد برضو بيدخلون بيقيمون 100%. هذه يا حبيبي اسمعني. عبد الله مكاني كيف؟ من اللي معه؟ عبد الله وعمر. محمد شو اسمه عبد الله وعمر تعالوا. لهلا محمد متفوق عليك. تستاهل ابو مايد. لا الحين ما طلعت النتائج. بس اعمل لك شو الفرق. تكفى يا عم. عليكم السلام ورحمه الله. تكفى مصيركم في يدين. طيب تعال. اكلين يا شباب. سؤال بس قبل ما تبدوا. اكلين؟ لا لا يعني هلا لازم يطلع معكم التقييم 100%. يلا والله في العافيه. ما نبغى نروح المستشفى يا شباب. طيب هذه خذ الطبق هذا خذ الطبق هذا. اسالوا اول شيء. ما تعلمون. كل واحد يحكي لكم على الطبخه بعد ما تذوقوا. عرفتني كيف؟ وتعطونا بعدين كل واحد بيشرح لكم شو هي الطبخه. طيب والحين بنسحب. يلا. السبيكه الفضيه بتكون لاي المتسابقين. انا ما ادري هي الكاميرا هذه اللي معي عشان نسحب امام الساده المشاهدين. طيبين انتم والله يا المشاهدين. احنا طيب بقدم معك. طيب جاهزين؟ ايه